في البداية لو قلبك خفيف ما تكملش، اما بقى لو قلبك جامد فكمل معايا اخر الفيديو علشان هنتكلم النهارده عن قصة مرعبة انا متأكد ان هي هتعجب حضراتكم. هنتكلم النهارده عن صندوق الديبوك اليهودي. ايه موضوع الصندوق ده هنشوف في الفيديو. يلا بينا نبتدي قصتنا النهارده. صندوق الديبوك اليهودي، الصندوق اللي يقدر يدمر حياتك حرفيا لو فكرت بس تقرب منه. تخيل بقى لو انت قربت من الصندوق ده وفتحته، ممكن تشوف ايه؟ اوعى تكون فاكر انه الجن والعفاريت والشياطين بتسكن البيوت بس، لا، الجن والشياطين ممكن يتحبسوا كمان، ممكن يتحبسوا جوه صندوق قديم وانت بالصدفه تروح تشتري الصندوق ده، ويا حظ امك الفقر لو اشتريت صندوق محبوس جواه جن او شيطان. وهو ده بقى اللي حصل مع صاحبنا لما راح اشترى صندوق كان محبوس جواه شيطان. خليك معايا علشان تعرف القصه الحقيقيه اللي حصلت بسنه 2001 مع تاجر تحف وانتيكات لما راح اشترى صندوق كان محبوس جواه شيطان. في سنة 2001 تاجر تحف وانتيكات راح مزاد علشان يشتري شوية حاجات قديمة. كانت بنت عرضاهم للبيع. الحاجات دي كانت بتاعت جدتها اللي ماتت وهي عندها 103 سنة. جدة البنت دي وهي صغيرة كانت اعتقلت في الحرب العالمية الثانية، وللأسف كل عيلتها ماتت في الحرب، أبوها وأمها وأخواتها، وما فضلش في العيلة غير الست دي. وبعد كم محاولة قدرت تهرب من المعتقل وهي وكم مسجون كانوا معاها، وهربت على الولايات المتحدة، وكان معاها طبعا الصندوق المرعب اللي كان جواه شيطان. وبعد ما جت على امريكا اتجوزت وبقى عندها عيله، وبعد سنين كتيره توفت العيله دي كلها وما فضلش في العيله دي غير حفيدتها. وكانت البنت بتقول ان جدتها طول الوقت بتقول اوعى حد يقرب من الصندوق ده او يفكر انه يفتحه لاي سبب من الاسباب. وطول حياتها كلها كانت بتاخد الصندوق معاها في اي مكان كانت بتروح، وكانت وصيتها قبل ما تموت ان الصندوق يدفن معاها لما تموت. كل القصه دي كانت البنت واقفه بتحكيها للتاجر في المزاد، وان البنت ما عرفتش تدفن الصندوق مع جدتها علشان عادات الدفن اليهودية ما ينفعش أي حاجة تدفن مع الجثث. فالبنت كانت عايزة تخلص من الصندوق ده بتاع جدتها بأي ثمن وبأي طريقة. التاجر شدوا الموضوع قوي وقرر إنه هياخد الصندوق من البنت. التاجر خد الصندوق وراح حطه في المحل بتاعه، وبعديها بايام البنت اللي شغاله عنده في المحل بتتصل بيه وبتقول له الحق في حاجات غريبه بتحصل في المحل. الدور اللي تحت كل اللمبات اللي فيه اتكسرت لوحدها تقريبا، يبقى كده في حرامي في الدور اللي تحت. التاجر بسرعه رجع على المحل علشان يعرف بيحصل ايه هناك، ولما رجع المحل لقى كل بيبان المحل كانت مقفوله بالمفتاح على البنت. والغريبه ان هو اللي كان معاه كل مفاتيح الابواب بتاعه المحل. يعني ازاي الابواب كلها اتقفلت على البنت بالمفتاح؟ ولما فتح الباب لقى البنت كانت قاعده تحت الترابيزه وبتعيط جامد جدا. ولما بص على الدور اللي تحت لقى فعلا كل اللمبات اللي كانت فيها مكسوره لوحدها. البنت قالت له انها كانت بتسمع اصوات غريبه ومرعبه، والتاجر بقى محتار من اللي بتقوله ومن اللي اتكسر لوحده في المحل. وبعدها بكم يوم التاجر وهو قاعد مع نفسه في المحل شاف الصندوق القديم اللي البنت كانت بتبيعه له، وبتقول له ممنوع انه اي حد يفتح الصندوق ده، لكن الفضول كان هيجننه وراح علشان يفتح الصندوق. واول ما فتح الصندوق شاف حجر مكتوب عليه شالوم بالعبريه، وخصلتين شعر وكاس من نحاس كان شكلهم قديم قوي. التاجر شاف كل الحاجات دي ورجعها تاني مكانها في الصندوق، وقفل الصندوق وحس ان الصندوق ده ملوش لازمه عنده في المحل وعامل زحمه على الفاضي. هو كان عارف ان والدته بتحب الحاجات القديمه والانتيكات، فخد الصندوق ده علشان يديه لها هديه. وبعد ما ادى لوالدته الهديه بكام ساعه اخته اتصلت بيه بتقول له الحق والدتك وقعت على الارض وفجاه ونقلناها على المستشفى. ولما وصل المستشفى شاف امه كانت نايمه على السرير وفاقده النطق
تماما، ومش بتعمل اي حاجه غير انها بتعيط ومش بترد على اي حد. تقريبا كانت اتصابت بصدمه عصبيه وفقدت النطق، وهو حاول معاها انه يخليها تتكلم وتقول اي حاجه من اللي حصل لها علشان توصل للحاله دي. التاجر خد بعضه وراح على البيت عند والدته علشان يحاول يوصل لاي سبب ايه اللي عمل كده في والدته. لقى الصندوق مرمي على الارض ومفتوح، قفل الصندوق وخده ورجع على البيت، حط الصندوق في الدور اللي تحت وطلع هو علشان ينام. وفي اول يوم للصندوق في البيت شاف كابوس مرعب جدا، شاف انه في ست عجوزه شكلها وحش ومتبهدله بتبص له وعايزه تهجم عليه علشان تقتله. ولما صحي من النوم شاف انه في علامات ضرب في جسمه. الوضع ده استمر معاه تقريبا كام يوم، لكن كل ده كان فاكر انها كوابيس عاديه، لحد في يوم من الايام اخته وجوزها جم علشان يباتوا عنده. وبعد ما باتت عنده تاني يوم الصبح اخته بتقول له انها حلمت بكابوس مؤلم جدا، وحكت له عن الكابوس، وطلع هو نفس الكابوس اللي بيحلم بيه التاجر كل يوم. والغريبه كمان ان جوز اخته حلم بنفس الكابوس، هو كمان حلم بنفس الكابوس بكل تفاصيله. التاجر اندهش من اللي بيتقال له ومن اللي بيسمعه، ومش لاقي اي تفسير ايه اللي بيحصل في البيت. التاجر بعدها بقى يشوف خيالات كائنات بتظهر على الحيطه، وبتظهر بشكل يتشاف وبتظهر وبتختفي. وكان اي حد من اصحابه بيروح عشان يبات عنده كان بيشوف نفس الكابوس بكل تفاصيله. وبعدها بدات تظهر ريحه وحشه جدا في البيت، هي ريحه شبه ريحه البول كده، لكن كانت الريحه وحشه جدا. التاجر لما قعد وفكر عرف ان الصندوق هو السبب، وكل الكوارث اللي بتحصل له في حياته دي بدات تظهر لما اشترى الصندوق الملعون ده. التاجر بدا يترعب جدا وقرر انه لازم يتخلص من الصندوق الملعون ده، بس الوقت كان اتاخر، خاف يخرج في الفجر، فقرر انه هينام ويصحى الصبح. واول حاجه يعملها انه لازم يتخلص من الصندوق ده. ونام وصحي تقريبا الساعه 5 الفجر، لكن وهو على السرير كان حاسس انه في صوت نفس جاي من وراه، كان حاسس انه في حد نايم معاه على السرير، لكن كان خايف يلف علشان يشوف صوت النفس ده بتاع مين. ولما جمد قلبه ولف علشان يشوف شاف نفس الخيال اللي كان بيشوفه كل مره، وبسرعه الخيال اختفى. التاجر خلاص لازم يتخلص من الصندوق الملعون ده دلوقتي، وقام شغل الكمبيوتر بتاعه وجاب موقع بيبيع ويشتري حاجات قديمه وكده، وعرض على الموقع ده الصندوق علشان خايف يتخلص منه او يكسره فممكن يتأذي. وبعدها بساعات بيشتري واحد الصندوق بسعر رخيص جدا جدا، بسعر لا يذكر يعني. وما عداش كام يوم تقريبا لقى نفس الشخص عرض الصندوق على الموقع، وكان كاتب اسباب البيع انه من ساعه ما اشترى الصندوق ده وهو كل يوم بيشوف كابوس بشع جدا. هو وكل اللي كانوا بيباتوا معاه في نفس البيت كانوا بيشوفوا نفس الكابوس، بقى يحس بكدمات في جسمه، كدمات غريبه. وبعدها بسنتين وبالتحديد سنه 2004 واحد اسمه جاسون هاكسون، الراجل ده اشترى الصندوق وخده معاه عنده المحل. الراجل ده برضه كان تاجر تحف وانتيكات، وبرضه بعد ما اشترى الصندوق بدا بيحس بنفس الاعراض اللي كانت بتحصل مع التاجر، بدا يشوف نفس الكابوس. جاسون استعان بعالم روحاني يهودي. العالم الروحاني ده بعد ما شاف الصندوق عرف قصته على طول، وقال له ان الصندوق ده محبوس جواه شيطان وهو اللي بيعمل كل الحاجات دي، وعلشان تتخلص من كل الحاجات دي لازم الصندوق ده يدفن بمراسم يهوديه معينه. وراح جاسون هو والعالم الروحاني ودفنوا الصندوق في مكان محدش يعرفه غير جاسون والعالم الروحاني اليهودي. القصه دي اتعمل عليها فيلم اسمه ذا بوزيشن، وانا هسيب لك رابط الفيلم ده في الديسكربشن اللي عايز تتفرج على الفيلم ده. ودي كانت قصه الصندوق الديبوك او صندوق الشيطان. لو انت بتشوفنا لاول مره ما تنساش تنزل تعمل لايك واشتراك علشان يوصلك كل جديدنا. سلام.